الحمد لله الزمالك بيكسب للماتش الثاني على التوالي بكلين شيت. 2-0 على الاسماعيلي، 1-0 على فاركو النهارده. لكن طبعا استمرار للاداء شديد التواضع. الحقيقه احنا مش شايفين اي تطور في الاداء. مستوى هجومي بشع. ما اقدرش اقول احسن من كده. مفيش اي حد بيقدم اي حلول. مفيش اي جمل خططيه بتتكرر. يعني مفيش نمط تقدر اللي انت تشوفه تلاحظه ان دوت الفريق بيكرر العمليه ديت اكتر من مره، فبالتالي دي الناس دي متمرنه على كده. اللهم الا الكور الطويله اللي هي ما بتعملش اي حاجه، دي الحاجه الوحيده المتكرره في كل الماتشات الاخيره. اللي هي وبلا فايده. يعني يا ريت احنا بنعمل حاجه مثلا بتجيب فايده فبنكررها. لا، انت في النهايه معتمد على مجهود فردي يخلص لك جول، هجمه، كره ثابته، كره متلخبطه بس. الحمد لله 3 بونت جديده، كلين شيت جديد. يمكن الاداء الدفاعي بقاله ماتشين مش اسوأ حاجه زي ما كان، لكن مش جيد، لكنه معقول ماشي الحال. يمكن الحسنه القليله في الماتش المره اللي فاتت والمره دي هو اداء محمود جهاد. عامل ماتش، عامل اداء جيد جدا. احمد حسام عامل اداء مقبول مش سيء. غير كده كل حاجه وحشه لسه. انا عايز اتكلم بقى عن نقطه بسرعه بقى، عن بعيدا عن نتيجه الماتش والفوز والاداء الفني السيء اللي ما فيهوش تطور. فكره ان في تقريبا 4 5 لعيبه تعمدوا ان هم ياخدوا انذار علشان يصفروا انذاراتهم فيغيبوا عن ماتش بتروجيت اللي جاي علشان يبقوا موجودين في ماتش الاهلي. انا اسف، يعني ما ماتش بتروجيت ب3 بونت برضه. يعني انا افهم دوت في لعيب واحد مثلا معاه انذارين فخايف يغيب عن ماتش الاهلي، هاخد انذار الثالث، هتعمد اخد الانذار فمش هلعب الماتش اللي جاي عشان اكون موجود في ماتش الاهلي. اوكي ماشي. لكن ده احنا دلوقتي عندك غايب تعمد ياخد الانذار محمد عواد، محمد شحاته، زيزو، مصطفى شلبي. اتطرد منك محمود جهاد، فدي محمود جهاد مش هيلعب. اوريدي ناصر ماهر موقوف فمش هيلعب ناصر ماهر. عبد الله السعيد غايب، الله اعلم هيعرف يرجع الماتش اللي جاي ولا لا. محمد سيد طلع مصاب، الله اعلم هيرجع الماتش ولا لا. عمر جابر غايب، ما اعرفش هيرجع الماتش ولا لا. طب هنلعب مين الماتش بتروجيت؟ طب ايه اللي انا هستفيده ان انا العب ماتش بتروجيت واخسر عشان عندي كل الغيابات دي، واروح ماتش الاهلي اللي هو مش موضوع انا غالبا هخسره برضه حتى باللعيبه اللي هي اخذت انذارات عشان ترتاح دي. عملت ايه انا كده؟ واضح ان ده كان بتعليمات. يعني نزلوا الشوط الثاني لعيبه واحد ورا الثاني عمال ياخد انذار قاصد. زيزو لعب الكره بعد الصفاره، شلبي نزل قبل ما التغييره تتم عشان ياخد انذار. عواد فضل يتاخر في ضربه المرمى فاخد انذار. لا ده تهريج، انا شايف ان ده تهريج، وان ده ربما ندفع ثمنه في ماتش بتروجيت تخسره. حتى في دي يا جماعه بنفكر غلط. يعني الحمد لله مفيش اي حاجه عندنا ماشيه صح، ربنا يسترها. انا ما اعرفش الاداء هيتحسن امتى. انا بحب جروس زي ما انتم عارفين، بس الاداء ما فيهوش تحسن. انا بقى عندي الشعور بان مجلس الاداره سايب الراجل علشان يبقى كبش فدا بعد ماتش الاهلي. فايه يقول لك ايه، انا لو شيلته دلوقتي وجبت واحد تاني هيجي هيخسر ماتش الاهلي، أنا مش هشيله بقى، مش هشيل مدرب تاني بعد يومين. فلا، خلي الراجل ده قاعد لغايه ما يخسر من الاهلي، يشيل بقى سكور ولا حاجه، ساعتها يبقى رد فعل الاداره ايه، والله انا خلاص يا عم شلت لك المدرب. انا ما عنديش مشكله ان جروس يكمل، وما عنديش مشكله ان جروس يمشي. انا عندي مشكله بان مجلس الاداره يبقى شايف واخد القرار ان جروس مش مفيد دلوقتي والاحسن للفرقه ان هو يمشي، ويكون سايبه علشان يخليه كبش فدا يوم 22 قصاد الاهلي. فده مش شغل ادارات محترفه، ده شغل ناس بتبص لان هم يهربوا من المسؤوليه قبل ما يبصوا لمصلحه الفرقه. في النهايه الحمد لله تاني على ال3 بونت. برضو تاني بعد كل، رغم من كل دوت، كل البطولات لسه متاحه، الدوري لسه متاح، دوري صغير، فرق النقط مش كبير، لكن انت غالبا مش بتساعد نفسك.